شو بيشتغل جوزك؟ معلم باطون. معلم باطون؟ باطون؟ يخرب بيتك وبيت بيتك يا عبد الفتاح. مرته هذا النقالة وشحطها لهالمخلوقة لبرا فورا. قيمي هالمسخرة من ايدك، قيمي لها اياها. لوين مش حضرته؟ شو لوين؟ على جهنم الحمراء، على الهفا. لعمى على الوقاحة، عم ندللها وعم كبس لها رجليها وهي ثابتة. عجلة وين خلصني، روح الحشها بأي قرنة. ايدك ايدك انا بنزل لحالي. ايدك. هاتي هالموبايل من ايدك. لوين اخديني؟ شو عملت انا؟ لوين اخديني؟ ربي لك لوين اخديني؟ لك ليش هيك عم تركضوا فيي كل الوقت؟ انا معي زايدة يا اخي. الزايد اخو الناقص يا مدام.